شوية كحة وتروح، ولا ممكن يكون في وراها حاجة؟ تعالوا نشوف. الكحة أو السعال هو رد فعل طبيعي من الجسم بيحاول إن هو يخرج بيه جسم غريب من الجهاز التنفسي. الجسم الغريب ده ممكن يبقى أي حاجة، ممكن يبقى اللعاب بتاعك أو ممكن يبقى المخاط بتاعك، ممكن يبقى جسم غريب صغير دخل، ممكن يبقى أتربة، ممكن يبقى روائح نفاذة. المهم إن هو ينظف وينقي الهواء اللي داخل الجهاز التنفسي. الكحة مش مرض، لكنها غالبا بتكون عرض لمرض. بشكل عام الكحة في منها نوعين: كحة حادة ودي بتستمر أقل من 3 أسابيع، يا إما كحة مزمنة ودي بتستمر أكتر من 3 أسابيع. إيه أسباب الكحة؟ برضه هنقسمها حسب نوعها، يا إما كحة حادة أو سعال حاد، وده غالبا بيحصل في نزلات البرد أو الإنفلونزا، الالتهاب الرئوي، السعال الديكي، أو مجرد إن أنت تشم حاجة بتهيج الجهاز التنفسي بتاعك زي التراب والروائح النفاذة. طب إيه أسباب الكحة أو السعال المزمن؟ أهم أسبابها الحساسية، الربو، التهاب الشعب الهوائية، أو الإفرازات اللي بتنزل ورا الأنف، أو ارتجاع المريء. طيب أي حد بيكح يجري كده على الدكتور على طول؟ لا، في مؤشرات تخلينا ممكن نقلق على نفسنا ونروح للدكتور عشان يكشف علينا. أولها إن يبقى البلغم اللي مع الكحة ده غليظ أو سميك وملون، إن يبقى فيه ارتفاع في درجة الحرارة، إن يبقى فيه معاها نهجان أو إغماء، أو تلاقي فيه فقدان للوزن عندك. كمان لو الكحة دي استمرت أكتر من أسبوعين. الحاجات دي مؤشرات إن إحنا نروح للدكتور عشان يطمن علينا. طيب ايه اللي يخلينا بقى نجري على الطوارئ على طول مع الكحة؟ لو انت عندك ألم في الصدر معاها، دي حاجة طبعا تخوف. او لو عندك مشاكل في البلع او في التنفس، مش قادر تبلع الاكل او مش قادر تتنفس بشكل سليم، او لو لا قدر الله في دم ابتدى ينزل سواء لوحده او مع البلغم. بنعالج الكحة ازاي؟ في أول حاجة العلاج المنزلي، وده لو ما ظهرش أي حاجة من المؤشرات أو الأعراض اللي قلنا عليها تخليك تروح للدكتور أو الطوارئ. بنتعالج إزاي؟ إن إحنا نريح شوية، نقلل المجهود بتاعنا، نشرب مية وسوائل دافية كتيرة، ممكن ناخد عسل أبيض وعليه ليمون دافي بس ممنوع في الأطفال أقل من سنة. نحاول نبعد بقى عن أي مكان فيه تدخين أو أتربة أو ملوثات عشان ما تهيجش الجهاز التنفسي بتاعه. في أدوية ممكن نلجأ لها لعلاج الكحة، لكن دي ما ينفعش تتكتب إلا باستشارة الدكتور. ما تخليش جارتك ولا واحد صاحبك يقول لك خد الدواء ده. إيه هي الأدوية دي؟ في أدوية بتبقى طاردة للبلغم، أدوية تانية بتهدي شوية من الكحة، وأدوية بتوسع الشعب الهوائية. غير في مجموعة كبيرة من الأعشاب الطبية اللي ثبت فايدتها في علاج الكحة، مش مجالنا هنا إن احنا نتكلم عليها أوي.